السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله يا رب يكون الجميع في خير وفي نعمة ورضا من الله سبحانه وتعالى. اللهم امين يا رب العالمين. الله يبارك في الجميع. ان شاء الرحمن هنتكلم في الفيديو دوت على اهم الاعمال اللي يقوم بيها النحال خلال شهر يوليو او الشهر السابع لسنة 2023. طبعا في البداية الله يبارك في الجميع، بنشكر كل اخ وكل اخت تواصلوا معانا من اجل ان احنا نكمل المسيرة في نشر المعلومات، وكل اخ له احترامه وتقديره في الكلمات اللي تكلم بيها، والجميع ربما يكون اثنى على جملة واحدة ان النحال المبتدئ هو اللي هيتضر في الموضوع ده. فطبعا مشكورين كل اخ باسمه وكل اخ من البلد اللي هو شارك معانا فيها. يعني صدقا الواحد بيكون سعيد لانه بيكتسب اصدقاء من كل بلد عربية، وكل اخ له احترامه وتقديره. الله يبارك في الجميع. نتمنى طبعا اللي ما اشتركش معانا في القناة يشترك، لعل ان شاء الرحمن لما يتم نشر فيديو يوصل له، نقدر نقول اشعار ان تم نشر فيديو. الله يبارك في الاخوان جميعا. بالنسبة لي اهم الاعمال اللي النحال يقوم بيها خلال الشهر السابع او شهر يوليو، ربما هنقسمها لجزئين. في اعمال هتتناسب مع بلدان الشام اللي هي فلسطين والعراق وسوريا ولبنان، تمام. وفي اعمال هتتناسب مع البلدان اللي في شمال افريقيا، سواء الجزائر او تونس او المغرب او ليبيا او حتى مصر. وفي اعمال هتتناسب مع الاخوان اللي في الخليج، المملكه العربيه السعوديه والبحرين وسلطنه عمان وربما اليمن وبعض اماكن في البحرين والامارات وكذلك الكويت. فنتمنى طبعا من اي اخ بيتابع معانا يشوف الشيء اللي هيناسبه في البلد بتاعته، تمام، وينفذوا. ربما الامر اللي ما يناسبوش خلاص ما تعملوش. انا مش بحكم عليك، ولكن انا بقدم لك نصيحة لعلك تقدر تستفيد منها، ربما يكون من تجارب الواحد في سواء في عملنا في مصر او في الخليج. الله يبارك في الجميع. ربما يكون في حاجات مشتركة للبلدان العربية اجمع يقوم بها النحال، تمام. اول الاعمال الله يبارك في الجميع وهو نقدر نقول التغذية السكرية. ربما يكون ده امر مهم بالخصوص مع النحالين اللي مش موجودين في موسم فيض او موسم جمع عسل، تمام. طبعا يستثنى من الموضوع دوت الاخوان اللي في موسم كينا او الاخوان اللي في موسم طلح او موسم شوكيات. خلاص انت تقدر تقول انت في موسم مش هتغذي الا بعد انتهاء الموسم. طيب، مقادير التغذية السكرية سواء للاخوة اللي في الخليج او الاخوان اللي في شمال افريقيا او بلدان الشام في التوقيت الحالي مع بداية الشهر السابع او شهر يوليو، يكون مقاديرها كام؟ مقادير التغذية الله يبارك في الجميع 2 مية مقابل 1 سكر، تمام. الاخ اللي بيستمع لي لو بيقدم تغذية خارجية في الخليج امشي على المقادير دي، 2 مية 1 سكر. لو اخ بيستمع لي من شمال افريقيا او من بلدان الشام وبتقدم تغذية داخلية، نفس الشيء، هي مقادير التغذية 2 مية 1 سكر، تمام. طبعا كل خلية لو انت بتقدم تغذية داخلية، كل خلية مقدار التغذية بتاعتها بيختلف عن الخلية الأخرى. في خلية نقدر نقول ما شاء الله عندك خلية 7 براويز، حجم التغذية بتاعتها هيكون غير التقسيمات اللي هي نقدر نقول بروازين أو 3 أو 4 براويز، تمام. فطبعا الله يبارك فيكم ده بخصوص التغذية. طيب لو جينا نتكلم على إضافات النحال يقدر يضيفها للتغذية السكرية، تمام. في الفترة اللي احنا موجودين فيها دي أنا أنصح بشيء واحد النحال يقدمه مع التغذية، وهو خل التفاح فقط، تمام. لو في أخ بيستمع ليا وعاوز يقول لي أقدم شيح أو عاوز يقدم ليمون أو قرفة، ما أنصحكش في الشهر السابع اللي احنا فيه. مع ارتفاع درجات الحرارة ربما يكون المواد اللي أنا ذكرتها شيح أو القرفة هتزود نسبة درجات الحرارة في الخلية. أمر آخر، نسبة الشيح مع درجات الحرارة في الخلية هتؤدي لتسمم. أنا بتكلم كلام مش بتفلسف فيه، أنا بقول كلام من أرض الواقع، تمام. فحبيت تضيف بعض الإضافات على التغذية السكرية فقط يكون خل التفاح، خلاف ذلك ما تقدمش. واحد بيستمع ليه قال لي ما عنديش خل تفاح، خلاص قدم تغذية سكرية فقط. أنا كنفسي كمحمد المصري بقدم تغذية سكرية فقط، تمام. طيب الله يبارك فيكم. ربما يكون كده بالنسبة لي ملف التغذية السكرية
انتهينا منه. في اشاره بسيطه بس قبل ما اقفل ملف التغذيه السكريه، تمام، وهو بالنسبه لبعض الاخوان في مناطق نقدر نقول قليله داخل الوطن العربي، موجود النحل بتاعهم في اماكن ربما يكون درجات الحراره فيها من ال 27 درجه مئويه الى ال 32 درجه مئويه. تمام. واحد بيستمع ليه يقول لي ازاي الكلام ده؟ لا، موجود بعض الاماكن في شمال سلطنه عمان، تمام، ربما يكون نقدر نقول فيها تساقط امطار، ودرجات الحراره ربما يكون مش مرتفعه بل بتوصل ل 27 درجه. الاخوه اللي عندهم درجات الحراره زي ما انا بتكلم كده من ال 27 الى ال 32 درجه مئويه، مقدار التغذيه السكريه اللي تقدمها 1.5 ميه مقابل 1 سكر. اقولها تاني، 1.5 ميه مقابل 1 سكر. يعني هيكون في اختلاف ما بينك وما بين الاخوان اللي في اجواء فيها درجات حراره مرتفعه، نقدر نقول بمعدل نص لتر من الميه. تمام. اتمنى طبعا الاخ اللي بيستمع لينا يركز، واتمنى يكمل الفيديو للنهايه. صدقني انت هتستفيد، حتى لو معلومه مش في منطقتك، بس انت بتستفيد ثقافه بلدان اخرى. تمام. طيب، الله يبارك فيكم. ربما يكون ملف التغذيه انتهى. ننتقل لامر اخر، وهو موضوع تظليل الخلايا. تمام. ربما يكون التظليل الخلايا دوت امر مهم جدا. تظليل الخلايا نقدر نقول بصوره مكثفه للخلايا، ووضع الخلايا في اماكن نقدر نقول ذات تهويه ممتازه او فيها تهويه جيده. تمام. محدش يستهتر بموضوع التظليل على الخلايا، الله يبارك في الجميع. والله شهدنا كوارث في موضوع ان النحل مش متظلل عليه. تمام. ربما يكون تم انصهار شمع داخل الخلايا، بالخصوص اصحاب الخلايا الاعواد البلدي او الخلايا الزمر، اصدقائنا اللي في الخليج. تمام. لازم تظلل على الخلايا، سواء حاطط نقدر نقول التربال فوق المرص، تمام، حاطط فوقه عوازل. لو الخلايا بتاعتك محطوطه تحت ظل اشجار يكون ممتاز جدا. تمام. نتمنى الحرص من بعض الاصدقاء اللي بيحطوا الخلايا في اماكن مفتوحه من السموم. فاهمين معنى كلمه السموم؟ نشرحها لعل لو واحد بيستمع لينا مش فاهم معنى الكلمه. معنى كلمه السموم اللي هو الهواء الساخن، وليس المقصود بيها رش المبيدات. تمام. اللي انا اقصده بالسموم اللي هو الهواء الساخن. الهواء الساخن ده كارثه. كارثه. انا بقى اتكلم امور شفتها على الواقع. والله شفنا، اقسم بالله العظيم ثلاثه، شفنا خلايا ربما تصل بال 500 600 خليه في اماكن في المدينه المنوره في المملكه العربيه السعوديه من 3 أو 4 سنوات. ناس كانت بتبكي، نحالين كانت بتبكي، لان السموم كانت شديده او الهواء الساخن ده كان شديد، خلى البنى اللي في كل الاعواد البلديه يتساقط في الخلايا. تمام. فاخويا الله يبارك في عمرك اللي بتستمع ليا، او اختي اللي بتستمع ليا، خد المعلومه نقدر نقول بجد او خدها باهتمام. تمام. انا ما باخدش منك مال ولا انت بتاخد مني مال. تمام. بس انت بديك حاجه تستفيد منها، كن حريص في الشيء ده. لو استهترت هتندم فيما بعد في يوم من الايام. تمام. فلابد ان احنا نظلل على الخلايا بصوره ممتازه. طالما احنا اتكلمنا ان احنا هنظلل على الخلايا، يبقى لازم يكون موجود ميه شرب في المنحل. تمام. ما هو طالما معنى كلمه وجود درجات حراره يبقى لازم ميه شرب. تمام. نقدر نقول الله يبارك في الجميع ميه الشرب اللي هتحطها لي في المنحل، لان النحل بيحتاج فيها في الفتره ديت بدرجات كبيره، سواء الاخ اللي موجود في مواسم عسل طلحه او كينه او شوكيات، او الاخ اللي هو بيقدم تغذيه. النحل محتاج كميه ميه عشان يبرد على الخلايا من درجات الحراره، او يقدر النحل يقوم بعمليه تهويه بسبب درجات الحراره. تمام. حط الميه نقدر نقول قريبه من المنحل على بعد مثلا 10 15 متر. تمام. حط ميه شرب، غيرها يا اخي كل يوم غيرها. تمام. سواء الاصدقاء اللي عندهم حيازه نحليه كبيره، كلم العامل بتاعك او مربي النحل اللي شغال على النحل بتاعك يغير الميه باستمرار. تمام. كل يوم في الليل يغير ميه. طبعا نتمنى يحط الميه مش تحت اشعه الشمس مباشر. تمام. لان الميه لما هتسخن في فتره الظهيره الساعه 1 2 الظهر وتكون سخنه بكميه كبيره او ميه سخنه، الميه ديت النحل لو اضطر يشرب منها هتسبب لك مشاكل، هتسبب لك امور سيئه.
تمام. ظلل على الخلايا، الامر مش صعب. طبعا اسف، ظلل على الميه، الميه مش صعب انك تظلل عليها. حطها مثلا تحت بعض الاشجار، حطها مثلا تحت اي تندة. تمام. الهدف ان هي تقدر تقول تكون ممتازه. بعض الفلين اللي بيكون موجود في الميه بتاعه الشراب، في اخوه كتير للاسف بيجي كل يوم يذوب ميه، كل يوم يذوب ميه، ما بيغسلش الفلين ده. يا اخي تعالى كل اسبوع كده او 10 ايام اغسل الفلين ده او غير الفلين ده. طبقة الريم اللي بتكون موجودة على الفلين اللي احنا بنحطه في المية للشراب للنحل، اوعى تستهتر بيها، لان الطبقة ديت هتسبب لك مشاكل وربما يكون بكتيريا لا قدر الله. في اخ بيستمع ليه يقول لي النحل بيحب الطبقة ديت وبتخلي النحل ينجذب عن المية. يا اخي الله يبارك في عمرك، هل انت عندك معلومة عن الشيء ده ولا بتقول كلام من الواقع؟ تمام. ما تاخدش كلام ربما يكون من طرف واحد، انا بكلمك بشيء يسبب لك مشاكل. الريم دوت هيجي على الميه تتعطن، يحدث فيها روائح. تمام. حاول زي ما انا بقول لك اغسل الفلين او غيره كل فتره عشان ما نطولش في موضوع التظليل وموضوع الميه. تمام. فنتمنى زي ما احنا قلنا ناخد النقط دي في عين الاعتبار. طبعا لابد ان احنا نضع الخلايا بتاعتنا او باب فتحه السروح، تمام، في اماكن نقدر نقول ما يجيش من الاتجاه بتاعها رياح جافه. تمام. او نقدر نقول باب فتحه السروح ما يكونش فيه اشعه شمس مباشره. تمام. بالخصوص في التوقيت الحالي اللي احنا فيه. فتره التشتيه الامر يختلف. فتره التشتيه ان شاء الرحمن لو ربنا احيانا واعطانا العمر هنحط الخلايا نقدر نقول في اماكن فيها اشعه شمسيه. انما دلوقتي احنا بقدر الامكان عاوزين نوفر المجهود على الخلايا ان هي ما توصلهاش اشعه شمس مباشر. لو عملت الامور دي انا بتكلم عليها باستمرار، خلي بالك جميع الاخوه اللي بيتابعنا ربما يكون بيلاحظوا ان انا بتكلم على التظليل وان النحل يكون مستريح داخل الخلايا، لان دي اهم نقطه في الشهرين 3 اللي احنا موجودين فيهم. تمام. وقلنا نعمل اختبار الساعه 1-2 الظهر، نفتح احد الخلايا ونشوف هل النحل مستقر على البونه بتاعه سواء خلايا اعواد بلدي او مستقر على البراويز سواء خلايا اطارات، ولا تارك البنى بتاعه وتارك البراويز وفي ارضيه الخليه. لو تارك البراويز وفي ارضيه الخليه ده مؤشر سيء، معنى كده ان انت ما انتش مظلل على النحل بتاعك بالصوره الصحيحه. تمام. طيب الله يبارك في الجميع، لابد ناخد في عين الاعتبار ان احنا نحرص او يكون عندنا حرص بصوره مباشره على ان احنا نراقب الخلايا. تمام. ونشوف هل فيه زيادة في نسبة الحضنة في الخلايا ولا الملكة ابتدت تتراجع. لأن خلي بال الإخوان جميعا أو الأخ اللي بيستمع لي أو الأخت، معنى أن الخلايا تبتدي تتراجع في موضوع الحضنة أنا أتدخل قبل ما الخلايا نقدر نقول توصل لمستوى 0 من الحضنة. تمام. فأنا أشوف إيه الأسباب بقى في الموضوع ده. الخلايا تراجعت عن وضع الحضنة ليه؟ تمام. طبعا هنتكلم فيها فيما بعد ربما في الفيديو، ولكن لابد ان احنا نراقب باستمرار الخلايا. بالخصوص الاخوان ان شاء الله اللي هيقوموا بعمليه فرز الكينه او فرز الطلح او فرز عسل الشوكيات او اي عسل انت هتفرزه في اي بلد عربيه. تمام. بعد ما تفرز العسل ده ربما يكون نقدر نقول لازم تتابع الخلايا، لازم تشوف الخلايا دي هتتقدم معاك في مستوى الحضانه ولا الملكات هتتراجع. تمام. لازم تهتم بيها على الاقل 10-15 يوم بعد عمليه جني العسل. ده كله امور مهمه جدا. تمام. طيب هنتكلم في امر اخر وهو اعداء النحل. اعداء النحل في الفتره ديت اخواننا اللي في الخليج يخلي بالهم من موضوع الوساد، او بعض الاصدقاء بيسموه ذئب النحل او ابو قرن، ايا يكن من مسميات. انا بحاول يعني اقول الاسم اللي الاخ من البلد العربيه عارفه. الوساد الله يبارك فيك بالخصوص في الاماكن نقدر نقول سواء جنوب المملكه العربيه السعوديه، بعض اجزاء في اليمن، كذلك ربما يكون بعض اجزاء في سلطنه عمان. خلي بالك منه لان بجد ده مشكله. تمام. ولو عرفت انك انت ما تسيطر، لو طبعا ربما يكون امر انك انت صعب تسيطر عليه لو كتير، لو ما عرفتش تسيطر عليه تسيطر على الوساد. تمام. فنصيحه مني انقل الخلايا بتاعتك في مكان اخر. تمام. لان الله يبارك في الجميع سواء الوساد او الدبور الاحمر في الفتره القادمه هنعاني منه. احنا هنعاني في الفتره القادمه من الموضوع ده. تمام. فنخلي بالنا من الموضوع دوت ونحاول نبدا بدري.
نحاول نبدأ مبكرا. تمام. اوصل للعشوش، العشوش بتاعة الدبور الأحمر حاول توصل لها. طبعا الوساد الأمر يختلف، صعب انك انت توصل للعشوش لان بيعمل عشوش فردية في الأرض. تمام. إنما الإخوة بتوع الدبور الأحمر ربما يعني يحاول مثلا يوصل لبعض العشوش، بعض الأوقار بتاع الدبور ينهيها. النمل، والله وما أدراك ما النمل. تمام. كن حريص في الموضوع ده. أنا أصدقاء كتير تواصلوا معايا في خلايا اتدمرت عندهم، في نحل ترك الخلايا وهجر. تمام. أي أحد بيستمع ليا ما يحطش الخلية على الأرض، أولا علشان إشعة الشمس ودرجات الحرارة، الأمر الآخر عشان تحمي الخلايا دي من النمل، سواء النمل اللي هو نقدر نقول الصغير أو النمل اللي بيسموه بعض الأصدقاء النمل الفارسي كبير ده. حاول تحمي الخلايا منه، لأن الأمر ده صعب ما تستهترش بيه. خلية 3 براويز لو أنت بتغذيها تغذية داخلية والنمل دخل عليها، تمام، النحل علشان ينقذ نفسه بتخرج الملكة بالنحل وتهجر الخلية وتترك البراويز في داخل الخلية. تمام. فإحنا نكون حريصين في النقطة دي. اعمل يا أخي اللي عليك. اللي عليك إيه؟ ارفع الخلية عن الأرض، حطها على كرسي أو حطها على حامل. تمام. وحط في أرجل الكراسي ديت زيت وسخ أو زيت سيارات متسخ. حط بعض مثلا من الشحم. حاول تمنع صعود النمل للخلايا. تمام. سواء عندك مرصات بلدي أو سواء عندك خلايا اطارات، ايا يكن نوع الخليه. تمام. لازم ناخد النقطه دي في عين الاعتبار. النقطه اللي بعد كده للاصدقاء اللي هم موجودين في موسم الفيض، اول خطوه تقوم بيها بعد انتهاء الموسم عندك، تمام، وبعد فرز العسل وجني العسل، طبعا هتقدم تغذيه سكريه لو كان المرعى من الرحيق ضعيف او مش متواجد. دي اول حاجه هتقوم بيها، انك انت تغذي الطوائف بتاعتك او تغذي الخلايا. الامر الاخر والمهم جدا انك انت لازم تعمل مكافحه للفروه، تقوم بعمليه مكافحه للفروه بعد عمليه اتمام القطف بتاع العسل او بعد جني العسل. تمام. باستخدام نقدر نقول المواد اللي متاحه عندك. المواد المتاحه عندك يا اخي استخدمها. تمام. اهم شيء يجب انك انت تاخد في عين الاعتبار ان المادة اللي انت هتكافح بيها ما تضرش النحل، بالخصوص مع ارتفاع درجات الحرارة. تمام. ممكن اذكر بعض المواد انك انت تشتغل بيها، زي مثلا الاوكزليك، الفورميك اسيد، دي بالنسبة للاحماض. تمام. ممكن لو انت في البلد بتاعتك ما انتش موجود، المادتين دول مش موجودين فيهم، تستخدم بعض الشرائح برضو ما فيش مشكلة. تمام. ما هو كل اخ من اللي بيستمع لينا ظروفه في البلد بتاعته مش زي الاخ التاني، مش زي الاخت التانية. يعني اصدقاء مثلا موجودين في ليبيا كان الله في العون بالنسبة للحروب، اصدقاء في سوريا او في اليمن كان الله في العون، فربما يكون الاحماض ديت اللي هي الاوكزليك والفورميك مش متاحة عنده، فبالتالي كافح يا اخي بالمادة اللي متاحة عندك. تمام. اهم شيء بعد جني العسل، بالخصوص الاخوان والاصدقاء في ليبيا، النحل خارج عندك من موسم الصدر، ربما يكون في ليبيا مستفحل فيه فروه والخلايا ضعيفه. حاول اول شيء تشبع نحلك، انك انت تغذيه، علشان الجوع ده مشكله وكارثه. جوع مع شح المرعى او جوع مع درجات الحراره دي كارثه. شبع نحلك بعد عمليه قطف العسل من عسل الصدر، ومن ثم كافح الفروه، لان ده امر مهم. تمام. طبعا موضوع الفروه ربما يكون كل اللي بيستمع ليه يقول لك الاخ محمد المصري ايه احنا زهقنا منها. انا برضو هخليني وراك، لان ده امر مش سهل، مش سهل صدقا والله العظيم. كل الاصدقاء اللي بيتابعوا ويقول لك احنا زهقنا من الفروه، بيجي يعاني بعد شهرين 3 يقول لك اخويا محمد النحل بيزحف عندي وعندي فروه وعندي النحل فيه تآكل في الاجنحه، وهو نفسه كان في يوم من الايام بيقول لك انا زهقان من الفروه اللي انت بتتكلم عليها. تمام. حاول تعمل اختبار لمعرفة نسبة الفروة عندك في الخلايا قد ايه. عامة عشان ما نطولش في موضوع الفروة، نتمنى من الاخوان اللي بعد عملية جني العسل يكافحوا فروة. الاصدقاء اللي بيجهز نحله لمواسم قريبة، ربما برضو لازم تكافح النحل بتاعك، على اساس ان الملكة لما تخرج كمية من الحضنة يكون الحضنة ديت نظيفة وخالية من الفروة. تمام.
الله يبارك في الإخوان والأصدقاء اللي بيتابع معانا، بالخصوص الخليج. المعظم منكم ما شاء الله بيجهز نحله استعدادا لموسم السدر، وده طبعا ربما يكون موسم أساسي في الخليج بالنسبة لليمن، المملكة العربية السعودية، سلطنة عمان، البحرين، بعض أجزاء من الإمارات أو الكويت. معظم الخليج بالكامل بيجهز نفسه استعدادا للسدر، اللي هو هيكون مثلا إن شاء الرحمن شهر سبتمبر، شهر أكتوبر، حسب المنطقة، بيختلف من مكان لمكان. الله يبارك في الجميع. اللي أنا بلاحظه الأصدقاء في اليمن بالخصوص، أكتر إخوان أو أكتر الأصدقاء من اليمن بيتواصلوا معايا بيعانوا من عملية استفحال الفروة. معنى ان الفروة بتستفحل عنك، انا معلش انا برجع للملف ده تاني بس ده مهم وبنحاول ننصح فيه الاخوان. معنى انك انت بتعاني من الفروة، يبقى انت كده التجييش اللي بتجيشه او النحل اللي بتخليه يستعد لموسم السدر، تمام، مش هيكون على الوجهة الصحيحة. تمام، لازم في المرتبة الاولى تنظف نحلك من الفروة عشان تعرف تجيش النحل وتخش بيه ان شاء الرحمن موسم السدر. تمام. الاخوان اللي موجودين في بعض الاماكن، نقدر نقول في شمال المملكه العربيه السعوديه، تمام، انت ربما يكون دلوقتي موجود في اماكن فيها كينا او موجود في اماكن فيها برسيم، سواء موجود مثلا في تبرجل او في سكاكه او في الجوف، بتستعد نحلك ان شاء الله، بيستعد نقدر نقول للسدر. ربما يكون انت ضحيت بموسم الطلح من اجل موسم السدر. تمام، حاول تجيش نحلك بالصوره الصحيحه. تمام، سواء اعواد بلديه او خلايا اطارات، تمام، نقدر نقول اديها حقها يا اخي. تمام، كافح نحلك لو فيه فروه، ومن ثم ابتدي حفز وجيش الخلايا دي. المرعى عندك ممتاز بالمناسبه، في التوقيت الحالي المرعى ممتاز. تمام، اخواننا والاصدقاء اللي موجودين في جيزان والليس والقنفذه، ربما يكون انت بتعاني من مشكله كدرجات حراره، وربما يكون الوساد. تمام، حاول برضو الله يبارك في عمرك زي ما احنا اتكلمنا في البدايه تحل المشكلتين دولت. تمام، ربما يكون المراعي عندك ان شاء الله متميزه. تمام، وحاول تستفيد. ربما يكون اللي موجود في اماكن فيها البزروميه، في مزارع ربما يكون في الجنوب. تمام، خلي بالك يعني بالنسبه لك مفيده في حاجه واحده، انك انت بتوفر معاك جزء من التغذيه السكريه، بتوفر معاك جزء من التغذيه السكريه. ولكن لو لقيت ان البزروميه النحل بيجيب منها رحيق بكميات لدرجة ان هو بيحجز على الملكة، لا، هنا لازم نقدر نقول تتخذ موقف لسبب واحد. انا عارف ان عسل البزرومية انت ما انتش هتستفيد منه كمبلغ مادي، تمام، وانت عاوز تجيش النحل عشان موسم السدر. تمام، فبالتالي حاول في الحالة دي بقى، لو لقيت ان النحل ابتدى يحجز على الملكة في كميات الرحيق، حاول زي ما بيقولوا كده ترفع بعض براويز من العسل دي وتنزل براويز اخرى. تمام، على اساس ان تدي فرصه للملكه بوضع البيض. تمام، نتمنى الاخوان ياخدوا النقط ديت في عين الاعتبار. الله يبارك في الجميع. النقطه الاخرى اللي بعد كده واللي نتكلم عليها بالنسبه للتقسيمات، التقسيم في التوقيت الحالي شهر يوليو او الشهر السابع. تمام، الله يبارك في الاخوان جميعا. كل بلد تختلف عن الأخرى. تمام، في أماكن نقدر نقول فيها ظروف تناسب التلقيح، في أماكن أخرى الأجواء فيها أو الظروف ما تناسبش التلقيح. ولكن النصيحة اللي أنا أقدر أعطيها لك في موضوع التقسيمات دي، وهو عدم المجازفة بتربية ملكات أو بالتقسيم في حالة إنك أنت ما عندكش الشروط اللي تأهل الملكات دي للتلقيح. زي إيه؟ زي اول حاجة، هل انت موجود عندك ذكور ان الملكات العذارى تتلقح؟ هل عندك موجود مرعى غباري من حبوب اللقاح، ولا هتقدم عجائن؟ ما هو انت لو هتقدم عجائن ما تقسمش، لو هتقدم عجائن بروتينية ما تقسمش، انا بكلمك بصدق. تمام، لو ما عندكش ذكور ما تقسمش، لان الملكات دي هتتلقح فين؟ تمام، فدي كلها امور ناخدها في عين الاعتبار. عندك اعداء للنحل مش هيخلي الملكه تخرج تتلقح، ما تقسمش. تمام، لان بيجي لنا استفسارات، يجي لنا بعض الاصدقاء من فلسطين او من الجزائر او من المغرب او من تونس او من اي بلد بيتواصل معانا يقول لي اقسم في التوقيت الحالي ولا ما اقسمش. اللي انا اقدر افيدك بيه، هل عندك الظروف والمقومات
اللي تأهل الملكات ديت للتلقيح وتأهل التقسيمات دي انها تكون نشطة ولا ما عندكش؟ تمام. ناخد النقطة دي في عين الاعتبار، نحاول نهتم بيها. تمام، لان دي نقطة مهمة. النقطة الأخرى اللي بعد كده موضوع دعم الخلايا بعد عملية قطف العسل أو جني العسل. لازم أخويا أو أختي اللي بتستمع ليا إن شاء الرحمن بعد عملية قطف العسل أو جني العسل تعمل توازي في المنحل عندك. ربما يكون عندك بعض التقسيمات 3 أو 4 براويز، وبعض الخلايا تبارك الله ما شاء الله عبارة عن طابقين 20 برواز جنيت منها العسل. تمام. بعد ما تقطف العسل وتبتدي تغذي تغذية أو 2 للخلايا القوية دي، قوم بعد كده بعملية دعم توازي في المنحل، بمعنى إن الخلية ال3 براويز يديها برواز أو 2 حضنة على أساس تتقدم معاك. طبعا أنت ما بتعمل التوازي ده لأنك أنت هينفعك في أمور كتير منها. طب التوازي ده فايدته إيه؟ هقول لك أنا التوازي دوت أو إنك أنت توازي الخلايا في المنحل فايدتها إيه؟ أول حاجة أنت بتخلي النحل كله متساوي، ودوت لا قدر الله لو الخلايا الضعيفة انت قدمت لها تغذية ممكن يكون عرضة او تتعرض للسرقة من الخلايا القوية اللي هي فيها 10 و12 و15 برواز. تمام. انما لما اخلي الخلايا زي بعضيها، خلية 7 براويز واللي جنبيها 7 براويز او 8 براويز مفيش مشكلة بالنسبة للبرواز الزيادة او البروازين، بيكون نقدر نقول الخلايا متقاربة زي بعضها. انما نتفاجئ ان في بعض الخلايا عبارة عن 3 براويز والخلايا اللي جنبيها 10 براويز والخلايا اللي جنبيها بروازين. انت كده بتعرض الخلايا الضعيفة دي ان هي تتدمر في لحظة. تمام. اعمل توازي. انت خلاص الله سبحانه وتعالى رزقك بشوية عسل، فرست شوية العسل جنيتهم، اللهم لك الحمد ولك الشكر على الشيء ده. خلاص اعمل توازي علشان الخلايا دي تتقدم معاك تستفيد منها بعد كده، سواء من موسم بعد كده ان شاء الرحمن خروب او موسم صدر او اي موسم هيكون متواجد عندك. او ربما يكون بعض الاصدقاء اللي في المغرب موسم الدغموس على ما اتوقع هيكون قريب بعد 20 يوم ان شاء الله. تمام. فطبعا كل الاخوان ديت نقدر نقول انت بتخرج من موسم بتحاول تستعد لموسم تاني. بعض الاصدقاء اللي داخل مصر بالنسبه لموسم السمسم والقطن اللي عنده القدره اللي هو ينقل الخلايا بتاعته في المواسم ديت، انت هتكون مستفيد، لان طبعا موجود فيها ما شاء الله تبارك الله كمية من الرحيق تقدر توفر فيها تغذية سكرية. ده امر ممتاز بالخصوص مع غلو السكر داخل مصر. تمام. تاني شيء انت بتخلي الخلايا تتقدم معاك. تمام. ولكن ما اضحيش بنفسي واروح في اماكن فيها قطن ويكون في رش مبيدات. احترس اخي او اختي نقدر نقول اللي عندها خلايا وتوديها في القطن، سواء الاصدقاء في العراق او سواء بعض الاصدقاء من مصر، كون حريص قبل ما تروح اي مرعى فيه قطن او سمسم بالخصوص. وكمان كذلك الاصدقاء في الجنوب، جنوب المملكة العربية السعودية، وربما يكون بعض اماكن في سوريا، لو انت هتروح موسم السمسم او القطن كون حريص من موضوع رش المبيدات. تمام. انما هو كنشاط للنحل وجمع كميات ممتازة سواء من الرحيق هو ممتاز جدا. بعض الاصدقاء اللي ربما يكونوا هيروحوا مراعي الدوار، دوار الشمس، او نقدر نقول اللي بيسموه الاصدقاء اللب اتوقع ممتاز جدا للنحل برضو، ونفس الشيء انت بتوفر تغذية. تمام. عاوز اقول نقطة بسيطة الله يبارك في الجميع، وهي اي اخ او اخت يلاقي فرصة يودي الخلايا لمكان فيه رحيق، تمام، والامور متاحة عنده، ما تنتظرش يا اخي، روح. تمام. 1 جرام سكر انت بتوفره وبتقدمه للنحل، تمام، وبتوفر الفلوس بتاعته، انت اولى بيه. تمام. مشروع تربية النحل الله يبارك في الجميع ربما يكون احنا بنحاول بقدر الامكان ما نخليش المصروفات تمام اكتر من اللازم. تمام. انا ليه دايما بتكلم مثلا على موضوع ان النحال يغذي تغذية سكرية؟ تمام. ما هو لان انت ما عندكش رحيق، انت ما عندكش ازهار النحل يجيب منها عسل، انما انت عندك ازهار النحل بيجيب منها رحيق، خلاص في الحالة ديت ممنوع تقدم تغذية سكرية، خط احمر. تمام. عشان بس للاسف في بعض الناس يقول لك الاخ محمد بيدعي النحالين او بيقول النحالين غزوا. انا بقول النحالين غزوا لانك ما عندكش مرعى. انا في بعض الاصدقاء موجود خلايا بتاعتهم في اماكن صحراويه، تمام، لو ما قدمش تغذيه
ل20 يوم الخلايا دي هتنهار منه، الخلايا دي هتتراجع عنده لدرجة الصفر. فهو لازم يديها تغذية لحد ما الله سبحانه وتعالى يرسل له الرزق من السماء، سواء بأمطار أو بالخير، ومن ثم خلاص النحل يرعى على الخير والطبيعة. تمام. نتمنى ناخد النقط ديت في عين الاعتبار. عايز أتكلم في نقطة تانية وهي الأساسات الشمعية. تمام. الإخوان اللي موجود عندهم ما شاء الله نشاط، تقدر تقدم أساسات شمعية هتستفيد منها. تمام. برضو ممكن اخ يستمع ليه يقول لي ازاي اساسات شمعيه، ده انا عندي شح. ما هو احنا قلنا بقى من منطقه لمنطقه ومن دوله لدوله بيختلف. تمام. فكذلك الاصدقاء اللي موجود عندهم التطريد، برضو في اصدقاء يستغربوا لو ما تستغربش. الاصدقاء اللي في اليمن وفي المملكه العربيه السعوديه ما شاء الله، مع النشاط اللي ربما يكون موجود في بعض الاماكن، الطرد اللي يخرج عندك يا اخي الله يبارك في عمرك لابد تسكنه على حضانه. نزلته في خلايا اعواد بلدي او خلايا نقدر نقول اجباح. تمام. نزلت الطرد ده وهتسكنه، عتب له بنيه او بنيتين من الحضنه سواء مفتوحه او مغلقه، لان دوت هيخلي الطرد يستقر. لو نزلت الطرد على خليه اطارات او خلايا لانجستروس اللي هي نقدر نقول خلايا البراويز، كذلك حاول تديله برواز حضنه على اساس يستقر عليه. تمام. وتقدم له طبعا الدعم. تمام. طبعا الله يبارك في الاخوان جميعا. الطرود طبعا طالما خرج طرود عندك وسكنتها في بعض الخلايا، استغل الشيء ده. انت بتقدم تغذيه، ضيف اساسات شمعيه. تمام. انا عاوز اقول على شيء ربما يكون بعض الاماكن في الجنوب، تبارك الله ما شاء الله، جنوب المملكه العربيه السعوديه، وكذلك بعض الاماكن في اليمن، مع النشاط اللي موجود في التوقيت الحالي في بعض الاماكن، طبعا حاول تستغل الشيء دوت بتقديم اساسات شمعيه، لان الاساسات اللي انت هتقدمها والنحل هيقوم بعمليه بنائها والملكات تضع البيض، كل ده انت هتستفيد منه فيما بعد ان شاء الرحمن، بعد تقريبا شهرين او 3 في موسم الصدر. تمام. الاساس، واقول النقطه دي تاني لان انا عارف كل سنه بشوف الشيء ده، كافح فروه مره واثنين وثلاثه دلوقتي. مش عاوز اشوف بعض الاصدقاء وهو في موسم الصدر يقول لي اخويا محمد اكافح فروه ولا ما اكافحش. تمام. لان للاسف الاصدقاء بتنتظر وتخش موسم الصدر في شهر 9 او 10 اللي هو سبتمبر او اكتوبر، ويرجع يقول لي والله انا عندي فروه اعمل ايه. يا اخي انا بقول لك من دلوقتي كافح. تمام. ربما يكون الاغلب في بعض الاماكن في اليمن او في الخليج بصفه عامه، تمام، لا اما في الطرح لا اما بره بيجهز نحله للصدر. الاغلب كده او معظمهم كده. فكل اللي هو في الخارج كافح من دلوقتي. تمام. بالماده اللي متاحه عندك. معلش يعني تحملوني، انا باكد على المكافحه باستمرار لان ديت كارثه. وللاسف خلي بالك جميعا ان حل للاسف بيحكم على النحل بتاعه نضيف ازاي. بيقول لك انا بشيل البرواز النحل ما عليهوش فروه. تمام. هو انت منتظر ان النحل يجي عليه فروه وترجع تقول النحل دلوقتي وصل له فروه؟ لا يا اخي. يا اخي الفروه ممكن يكون موجوده وانت ما انتش شايفها بعين المجرده، لان معنى انك انت تشوف الفروه بالعين المجرده ديت على النحل، معنى كده ان الفروه مسكت في النحل بنسبه كبيره جدا. تمام. نتمنى ناخد النقط ديت في عين الاعتبار. الله يبارك في الاخوان جميعا. في نقطه اساسيه الله يبارك في الاخوان اللي هم في مواسم عسل. لما تيجي تقوم بعمليه فرز العسل او سحب الاطارات عشان تقوم بعمليه جني العسل، نتمنى منك انك انت تقوم بعمليه فرز الاطارات في اوقات الصباح المبكر. تمام. ما تنتظرش انك انت الساعه 2 الظهر او الساعه 1 وتفرز البراويز دي، لان مع درجات الحراره هيحدث نقدر نقول تخريب، او بعض البراويز في الفراز هتخرب. تمام. حاول تقوم يوم الفرز او موعد جني العسل تقوم في اليوم دوت مبكر. يعني ابدا عمل مثلا الساعه 5 الصباح، الساعه 6 الصباح، ابدا مبكر علشان البراويز ديت نقدر نقول ما يحدث لهاش عمليه تخريب في البراويز في الفراز. تمام. لازم ناخد النقطه دي في عين الاعتبار. الله يبارك في الاصدقاء جميعا. نقطه اخرى وهي الاصدقاء اللي هيفرزوا كينه او فرزوا شوكيات او ايا يكن من نوع عسل، بعد عمليه الفرز حط العسل بتاعك في منضج. اقولها تاني، بعد عمليه جني العسل حط العسل بتاعك في المنضج 10 ايام، 15 يوم، 20 يوم. تمام. للاسف الشديد
بعض الإخوان، أنا هسميه يعني بمصطلح بسيط، هو ما عندوش علم يعني هو ما عندوش علم، تمام، أو نقدر نقول هو ما عندوش معرفة، تمام. يقول لك إن البرواز اللي النحل ختمه في الصندوق أو في الخلية، تمام، ده مش محتاج إن أنا أضع العسل بتاعه في المنضج. يا أخي ما تفكرش التفكير ده، الله يبارك لك، ما تضرش نفسك وتضر غيرك، تمام. ياما رفعنا براويز نقدر نقول مختومة بنسبة 100% وما زال العسل فيها مش ناضج، وفيها نسبة رطوبة مرتفعة، تمام. الله يبارك في الإخوان جميعا والأصدقاء، النحل بيقوم بعملية تختيم الإطارات أو البراويز. إيه أسباب إن النحل بيختمها؟ باختصار شديد، النحل بيختم البراويز ديت لأن العسل أو الرحيق اللي موجود زيادة عن احتياج النحل، فبالتالي النحل بيقفل عليه، بيختم عليه علشان لما يجي يحتاجه يفتح عليه. هل معنى كده ان العسل ده ناضج؟ لا، مش معنى كده ان العسل ده ناضج، تمام. ممكن يكون العسل ده نسبة الرطوبة فيه مرتفعة، وبالتالي لو انت عملت عملية فرز او جني للعسل وعبيته مباشر ممكن تعاني من مشاكل، سواء تخمر في العسل ده او فوران في العسل ده، وترجع تقول ايه المشكلة كانت فين. المشكلة انك انت حضرتك او حضرتك، تمام، ما وضعتش العسل في منضج. فانا بنصحك نصيحة لله والله، ضع العسل بتاعك في منضج 10 15 يوم، انت ما انتش خسران شيء، بل بالعكس ده انت كسبان. لانك انت لما تعطي لاي مستهلك او زبون كيلو او 2 او 3 من العسل ده ويحدث مشاكل عند المستهلك، تمام، هيقول جملة واحدة، هيقول والله الاخ دوت او الاخت دوت بتبيع عسل سيء، تمام. وانت تكون مظلوم، تمام، انت ممكن كان حال مظلوم بس لانك انت اهملت في عملية انضاج العسل، تمام. لازم ناخد النقطة دي في عين الاعتبار. الفيديو ربما يكون قارب على 35 دقيقة، ولكن صدقا والله دي معلومات كلها بيستفيد منها الإخوان، ولا للأسف واحد بيستمع لدقيقتين ثلاثة ويقول لي الشرح طويل جدا. يا أخي أنت بص، باختصار شديد يعني، أنت راجل بتقول شرح كبير، ادينا أنت شرح مختصر أستفيد منه، تمام. اللي بيكمل لحد ما الحتة ديت احنا واقفين فيها، أو اللي وصل معايا لعملية إنضاج العسل في الاستماع، أتمنى يعرفني في تعليق إن هو وصل معايا للمرحلة دي، عشان نعرف بس الأصدقاء اللي بيتابع للنهاية ديت هل هم كمية كافية ولا قليلة، تمام. لأن صدقا أنت كل ما تسمع هتستفيد معلومة، حتى يا أخي لو المعلومة دي عندك أنت بتخليها تثبت في عقلك مرة أخرى، تمام. نقطة الله يبارك في الجميع لابد الإشارة ليها، وهي ضغط النحل أو رفع أي برواز زائد عن احتياج النحل من الخلية. لازم ده شيء أساسي تقوم بيه، سواء أنت بعد عملية جني العسل أو سواء أنت بتجهز نحلك لموسم من المواسم القادمة، تمام. ما تحطش براويز داخل الخلية أزيد من احتياج النحل، تمام. أنت هتشيله اليوم، يعني أنت دلوقتي ضغطت النحل بتاعك، شلت برواز أو 2، تمام. أنت هتشيلهم من الخلية، ما أنت إن شاء الرحمن كمان أسبوع 10 أيام النحل هيحتاجهم وهتنزلهم مرة أخرى. طب انت استفدت ايه؟ هقول لك استفدت ايه. استفدت ان الحضنه بتاعتك، تمام، النحل هيكون ما شاء الله تبارك الله مهتم بالحضنه، النحل مهتم بالحضنه، الحضنه دي هتكون ما فيهاش اي امراض لا قدر الله او ياتي فيها اي تعفنات او تحجرات، تمام. الامر الاساسي والمهم انك انت بتخلي الملكه تعمل في عمليه وضع البيض في الكادر او البرواز بالكامل، ما يكونش البيض بتاع الملكه مشتت او الحضنه مشتته ما بين البراويز، تمام. ده امر مهم، تمام. انت خلاص هتشيل برواز النهارده او بروازين، تمام، بعد نقدر نقول 3 4 5 ايام النحل هيحتاج اليوم هتنزلهم، تمام. اصحاب الخلايا الاعواد البلدي او الخلايا الزمر، تمام، او الخلايا الاجباح، الله يبارك فيك، لو عندك الخلايا بعد عمليه التطريد نقدر نقول فيه بنى النحل مش مغطيه، سواء 3 أو 4 بنى من الامام او من الخلف، قص البنى ده، تمام. لما النحل هيحتاج نقدر نقول او النحل يكون موجود فيه كثافه نحليه او زي ما بتسموها بلغه النحالين موجود عندك ريش، تمام، النحل يبني بنى جديد ويستفيد منه، تمام. انما ما تتركش في الخليه 4 و5 و6 بنى النحل مش مغطيهم، تمام. لو انت عندك بعض القطوب او بعض التقسيمات جديده، تمام، على 4 أو 5 بنى، حاول تحيد الخليه من الخلف بوضع قطعه من الاسفنج
تمام، قطعة اسفنج من الخلف على اساس تحيد الخلية علشان تقدر تتكيف الخلية بضبط درجات الحرارة. لان صعب ان يكون خلية الطول بتاعها 70 80 سنتي وفيها 3 بنى من الحضنة او 3 بنى فقط من الشمع، تمام، يعني نقدر نقول تقسيمة جديدة. لا، حيد الخلية دي اخويا الله يبارك لك من الخلف عشان الخلية دي تبتدي ما شاء الله تسوق معاك في البنى وتسحب في البنى. تمام، انا بكلمك اهو باللغة بتاعتك، يعني شوف انا مصري وبكلمك بلغتك بتاع اهل اليمن او بتاع السعوديه، لعل المعلومه تصل ليك. تمام، عشان ما نطولش في الحديث الله يبارك في الجميع، نستكفي بالقدر ده. في فيديو احنا ربما يكون نشرناه تقريبا من حوالي يمكن اسبوع قبل عيد الاضحى، كان برضو فيه نصائح للنحال في الشهر السابع. تمام، نتمنى اللي ما استمعش ليه يستمع ليه برضو، لان ربما يكون الفيديو دوت والفيديو الاخر مكملين لبعض. تمام، لو في معلومة ربما يكون أنا ما تكلمتش عليها أو عدت مننا سهوا، أتمنى تذكرني بيها، أكون شاكر ليك. تمام، وطبعا مشكورين كل أخ أو صديق، تمام، تواصل معانا، على رأسهم يعني أنا هقول على سبيل بس الذكر مش الحصر، على رأسهم أخونا ماجد من المملكة العربية السعودية. أنا بشكرك صدقا، كل كلمة أنت بتتكلمها وسام على صدري والله. تمام، الإخوة في العراق، أخ محروس والأخ يونس، صدقا أي كلمة بتتكلموها والله وسام على صدري. أخ نايف من اليمن، الأخ أبو جمال من اليمن، والله صدقا أنا بشكركم. الإخوان من الجزائر، الأخ أحمد، أخ الحسن، بعض الأصدقاء، أنا آسف لو نسيت بعض الأسماء فأنا بعتذر. الأخ عبد الرحمن، أي كلمة أنت تكلمتها وسام على صدري صدقا. اخويا محمد نجم من ليبيا، انا باشكرك شكرا جزيلا بجد. تمام، لان صدقا كل كلمه انت تكلمتها وسام على صدري بجد، انا باشكرك. وكل تحياتنا للاخوان في ليبيا. تمام، صدقا في اصدقاء كتير من دول عربيه كتير، انا بدون ما انسى احد منهم فانا بعتذر لو نسيت احد منهم. تمام، انا باشكر كل اخ. تمام، بالخصوص الاخوان اللي قال لك ان القناه ديت مش قناه محمد المصري، دي قناه اي نحال مبتدئ عاوز يستفيد منها، فانا بشكركم وكلامكم صحيح والله. تمام، الله يبارك في الجميع. وانا صراحه بكون سعيد لاي اخ او اخت من اي دوله عربيه بيتواصلوا معانا او بنعرفهم او بنتعرف عليهم، لان ده بيزيد الواحد نقدر نقول معرفه. تمام، باختصار شديد بس قبل ما انهي الفيديو، يعني اللهم لك الحمد ولك الشكر، ترتيب القناه من متابعين النحالين، اول فئه من المتابعين او نقدر نقول الله يبارك في الجميع. قبل انهاء الفيديو كنت اتكلم على البلدان اللي ربما يكون بتتابع القناه بتاعتنا، ما شاء الله تبارك الله. المرتبه الاولى الاخوان في الجزائر، الله يبارك في الجميع. والمرتبه الثانيه الاخوان ربما في العراق، والاصدقاء في داخل مصر، اصدقاء في المملكه العربيه السعوديه، الاصدقاء داخل تونس، ربما يكون ديت اللي طبعا بتظهر عندي. في اصدقاء تانيين متواجدين ما شاء الله بيتابعوا سواء من ليبيا او الاردن او اليمن او كل بلد عربيه، طبعا لها احترامها وتقديرها. الاخوان في سوريا، كل اخ بيتابع معانا انا باشكره. لو مقتنع بالمعلومه بتاعتي الله يبارك فيك، حاول تشارك الفيديو مع اصدقاء تانيين لعل يستفيد. تمام، حاول تساهم حتى بجزء بسيط انك انت تخلي اخ اخر يستمع ليه او اخت اخرى تستمع ليه، طالما انت مقتنع بالمعلومه. تمام، اتمنى الخير والتوفيق للاخوان جميعا. ولو في اي شيء ربما يكون قلناه بالخطأ فاحنا بنعتذر عن الشيء ده. تمام، وكل اخ بيتابع معانا ليه احترامه وتقديره طالما هو بيتابع معانا وبينتقد في مجال تربية النحل، انا اكون سعيد. انما بينتقد لشخص او كاسم، في الحالة دي بيكون امر صعب بالنسبة لي. نسأل الله يا رب التوفيق للجميع ويكون نحل الجميع في افضل الاحوال. اللهم امين يا رب العالمين، مشكورين شكرا جزيلا.